ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هنعمل مع بعض القرص الطريه الفلاحي، وازاي تطلع معاكي هشه وزي القطنه، وكمان مغذيه جدا للاطفال، وبمكونات بسيطه جدا وطريقه سهله. اتمنى الطريقه تعجبكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اول حاجه معانا لازم نختبر الخميره. معايا هنا كوبايه، نزلت بمعلقه كبيره سكر ومعلقه كبيره خميره، وانزل بنص كوبايه كده ميه دافيه، ونقلبها كويس جدا ونسيبها على جنب تخمر. ومعايا هنا كيلو من الدقيق، عليه ذرة ملح، عليه 3 معالق كبار من السمسم، عليه معلقة كبيرة من حبة البركة، زودوا حبة بركة لو حابين عادي. معايا هنا كيس من البيكنج باودر. اقلب المكونات الجافة كلها كويس جدا مع بعض. وهنا هنزل بكوباية من السمنة والزيت، يعني نص كوباية سمنة ونص كوباية زيت، وهنبتدي ان احنا نبس العجين كده كويس جدا مع بعض لحد ما الدقيق كله يتغلف بالسمنة والزيت. ومعايا هنا 3 معالق كبار من اللبن البودرة، بيخليها طرية وجميلة جدا. ومعايا هنا معلقة كبيرة من القشطة، كانت وش اللبن كده وشلتها. وهنزل بالخميرة كده بعد ما خمرت ومية دافية، ونبتدي ان احنا نعجن زي ما انتوا شايفين كده. هنا لسه محتاجة مية، هنبتدي ان احنا ننزل بشوية شوية من المية الدافية ونلم العجينة، نعجن فيها كده حوالي 10 أو 15 دقيقة لحد ما تتكون معانا زي ما انتوا شايفين كده، عجينة طرية وما بتلزقش. وهنغطيها بقى ونسيبها ساعة تخمر. وهنا هعمل العجوة اللي هحشيها بيها. معايا هنا معلقة سمنة، عليها معلقتين كده من السمسم، وهنقلب العجوة كويس جدا كده لحد ما تتغلف بالسمسم والسمنة وتكون طرية معانا لحد ما توصل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنبتدي ان احنا نكورها كور صغيرة كده عشان ما تاخدش معايا وقت وانا بقرص القرص بتاعتنا. انتي ممكن تعمليها بالجبنة او ممكن تعمليها سادة، انا هنا هحشيها عجوة. كده خلصت كل كمية العجوة بتاعتي. وهنا كده العجينة بعد ما خمرت زي شايفين شكلها طرية وناعمة جدا. هبتدي ان انا بس اطلع الهواء منها كده، وهبتدي ان انا اكورها كده بالحجم اللي انتوا عايزينه. وهجيب كده كورة من العجوة اللي احنا عملناها، ونبتدي ان احنا نقفلها كده زي ما انتوا شايفين، ونيجي على الوش كده ونضغط عليها بالراحة ونساوي الاطراف. وهنبتدي ان احنا نعمل الكمية كلها بنفس الطريقة. هعمل واحدة كمان كده بنفس الطريقة قدامكم. خلوا دايما العجوة تكون على قد كمية القرصة اللي انتي ماسكاها، يعني لو هتكبري كمية القرصة تبقى اكبر من كده شوية، كبري كمان العجوة بتاعتك زي ما انتوا شايفين كده. طبعا كلنا عارفين فوائد العجوة. ممكن كده نعمل القرص بالعجوة دي ونديها للأطفال كسناكس كده ما بين الوجبات في اللانش بوكس، بتبقى جميلة جدا ومغذية. عايزه اقول لكم على حاجه كمان، ان لو الخميره من الاول ما خملتش معاكي في الكوبايه مش تضيفيها على العجينه، عشان كده هتبوظ لك العجين كله. لازم تخمر الاول في الكوبايه وبعد كده تبتدي ان انت تضيفيها على الدقيق. الخطوه دي مهمه جدا، ان احنا نختبر الخميره في كوبايه بره الاول عشان ما تبوظلناش الدنيا خالص. هنستمر كده ان احنا نعمل الكميه كلها بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه. انا هنا برصها في الصاج بتاعي دهنه بسيطه من الزيت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهغطيها بقى واسيبها تخمر الخمرة التانية بتاعتها عبارة عن نص ساعة، مش هتطول معاكي. هنا ده شكلها بعد ما خمرت الخمرة التانية بتاعتها. ومعايا هنا نص كوباية من اللبن. هبتدي ان انا ادهن الوش كده بتاع القرص بتاعتي من اللبن دون، بيديها لون حلو جدا. وهبتدي ان انا اديها رشة كده من السمسم، ممكن برضو نرش حبة البركة، ممكن من غير خالص، عشان كده كده احنا حاطين في الحشو بتاعها حبة البركة وسمسم. اللي انتي حباه والمتوفر عندك امشي بالخطوات دي زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي ان انا ادخلها الفرن بقى ساخن مسبقا على درجة حرارة 200. اول ما تاخد لون من تحت كده نفتح الشواية، وتاخد لون من فوق زي ما انتوا شايفين. واول ما تطلع
مهم جدا ان احنا نغطيها عشان تفضل طرية معانا. وشايفين بقى ده شكلها من جوه طرية جدا وجميلة. اتمنى تجربوها وتقولولي ايه رأيكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك واللايك. اشوفكم في فيديو جديد، مع الف سلامة.